السلام عليكم، نهاركم مبروك وتقبل الله صيامكم. اليوم غادي نوجد ان شاء الله بسبوسه بالتشين او الليمون. الجهه الشرقيه للتشين هو الليمون والحامض والليم. المهم غادي نحتاجو جوج كبار، وحده نخليوها بالقشره وحده نحيدو لها القشره، جوج كيسان ديال الماء، يعني هاد الكاس واحد بحالو ديال الماء، نص كاس زيت، نص كاس سنيده، جوج كيسان ديال السميده صفرا رقيقه، هاد الكاس واحد اخر بحالو، معلقه صغيره ديال الخل، وجوج خمارات كل وحده فيها 7 غرام يعني 14 غرام، 4 ديال البيضات. من بعد غادي نقوموا بدمج داك التشين او الليمون مع جوج ديال الكيسان ديال الماء في الخلاط الكهربائي حتى نطحنوهم مزيان. غادي نزيدو عليهم جوج كيسان ديال السميده، جوج كيسان كل كاس فيه تقريبا 250 غرام، يعني جوج كيسان 500 غرام، ونص كاس ديال الزيت وسنيده وربعه البيضات والخماره والخل، ونرجعو نطحنوها عاوداك في الخلاط الكهربائي مزيان، ونوجدوا واحد المول او الطيفال ديال الحرشه تكون مدهونه بالزبده والسميده، ونكونوا قبل سخنا الفران مزيان ونقصوا عليه، ونكبوا الخليط الطيفال او الحديده ديال الحرشه ونديروها طيب، ونمشيو نوجدوا السيرو فيه نص كاس سنيده، كاس كبير ديال الماء، وكاس صغير ديال الحامض الليم. غادي نديروهم يطيبوا لمده 8 دقائق. من بعد ما غادي يطيب السيرو غادي نكبوه على البسبوسه ديالنا، من بعد ما طابت نخرجوها تكون حمارت مزيان، ونكبوا السيرو على البسبوسه. وبالصحه والراحه، وما تنساوش تابوناو معايا. شكرا، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.